كنبيعك العجل قال لك تعرفي تغني. حموده حلومه كوكو بوكو سوكو كبيدات. واخوتي واحد السيد مشى للبحر ما بغاش يعوم، الموجه بقى فيها الحال وهي تجي حتى لعندو. الله الله الله. هذا 100% غادي تكون خرجت فيه شي دعوه ديال شي واحد جا بغى يحط عنده الصاك وما بغاش. السلام عليكم. السلام صاحبي، نقدر نخلي عندك هاد الحوايج؟ لا خويا نتحرك فهمتي، ما كنتش نتحرك نحل الحوايج. السلام عليكم خويا، واخا نقدر نخلي عندك حوايجي؟ مرحبا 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 اختي سعيد. اجي جاو غنخليو هادو حوايجنا. واو صافي ما بقيتيش نتحرك. كنت غادي نتحرك دابا غادي نجمد. وباص كان يضربهم بالسكاره. كي قلت لكم صاحبنا الاول يا خرجت فيه دعوه ديال مول الصاك، يا عنده شي عائلة كيخليوه يعوم في الكشكوشه. تما عوم تم بركة عليك، تسنى البحر يجي عندك صافي. يلا غيبقى هو جاي هو جاي صافي، بقى جالس تما. يلا قدامي بركة بركة تما عوم تم. الموجه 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 الموجه، اجي هنا اجي هنا تغرق عندك القرش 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 عندك عندك اجي هنا عندك راه قرب لاسبانيا. لا لا ما تخافش، هذا لا بقى في ديك البلاصة اسبانيا غادي تجي عنده بحال الموجه. بالعكس ديال علال، وبغاو هير يعوم ما بغاش. علال يلا نمشيو للماء، يلا اجي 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 زيد، يلا نمشيو للماء، اجي اجي نمشيو نعومو. الجريه اجي وهي اجي نمشيو نعومو، اجي نمشيو نعومو. ناري قفرتو اخوتي، غادي نتبلى لكم بهاد الجريه. وما نقدروش نهضروا على التبحيره وما نهضروش على الاجواء ديال العائلة، خاصة الا كانت كبيرة ما شاء الله. ويلي اش داكشي؟ بقيت طايحة في البحر، بقيت نتسنى حس بيا باغي شي وحيده فهمتي، جيفه اصلا ميته هادي. شحال وليتي فين انا ولادك كنتي عندهم خمسة. هادشي اللي شاطني اختي، غنبقى غادا جاية على داك البحر تنكملهم اختي، ما عندي ما ندير بهم انا. وني ما شويتوش لينا كيف والو اللي قاتل اختي راه مول الباراسولات اختي، راه بنادم ما عطانيش رزقي والله تنكحلها. ها هي وانت شكون؟ هادي ايوا كي جات التبحيره الميت. هاتي بنيتي نقضي واحد الغرض ونجي نحاول الكرميت ليا بليمين لا بقيت صديت معاكم شي قد كلشي على هذاك اللي غير دايز. ولكن حاجة خوتي اللي ما فهمت هو شنو وقع للبنات والعيالات في هذا الشهر 8، عرفتي واحد التكليخه طاحت عليهم. غزلان شوف عافاك تقريبا واش خليت الساروت فوق الطابله، شوفي اش عافاك. كاين فوق الطابله. شفتو واش قلتي لي؟ شوف واش كاين فوق الطابله. انت منين انت؟ من ولاد السميده مي بنكون. شو علاش ما سير جيب الساروت غزلان؟ باي قلتي شوف واش كاين فوق الطابله. دابا نساو عليا لقات الساروت في الطبلة وما جابتوش، كيفاش منين سولها منين انت قالت لي من ولاد سميده. واش تا سميده ولاو عندها ولادها؟ خروج دوار بن حمد ودخول ولاد سميده. ديك وبهاد التكليخه اللي طاحت عليهم، عرفتي اللي جا تيدوزها عليهم. سلام اختي، سمحي لي الا برزتك. لا ماشي مشكل. صراحة اختي عجبني ال style ديالك، ما كرهتكش تمثلي معايا واحد الدور في واحد الفيلم الا كان ممكن. ويلي على انت مخرج تقريبا بحال داك الشيء اختي. علاش لا؟ شنو بغيتيني ندير؟ انت اختي انا غنمشي غير لهيه، غنعيط لك هزي غير يدك وشيري ليا. صافي غير هاد الشيء. اختي هاد الشيء هذا. شنو سميتك بعدا؟ سميتي اكرام. مرحبا لاله اكرام. عافاك اختي مشى عندي في الحساب. واخا سمح ليا عندك 126 درهم. مرحبا اختي، المهم راه اكرام تخلص la commande. واخا سيدي يمكن لك توريني شكون اكرام؟ اكرام واخا سيدي الله يعاونك. حبيبي بالصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. l'addition ديالك وديال السيد اللي كان معاك. اين السيد اختي؟ السيد اللي قبيلة شايلك وهزيتي يدك شيلتي ليه. المهم l'addition راه فيها ال total. ولد حرام دارها بيا قال لك نمثل معاه. ايوا اختي اكرام تتعرفي تمثلي، نتسناك في الجزء الثاني. دابا راه المشكلة غتلقاني شي مرة وقعت لشي واحد نيت بصح، ماشي زعما غير هكا مثلوها وصافي، ولكن stage الوحش في التكليخه خوتي هو اللي غتشوفوا دابا. بنتي غتكبر تولي دكتورة بنتهم. شكون؟ صاحبتنا كضرب في القرعة باش تقطرها ومازال كتسول شكون. بالك عليا واحد صاحبتنا على الاقل بعدا راه خدمات المخيخ ديالها واخا في حراميات، اسهل طريقه باش تاخذ ال congé. الو راني لقيتيني في ال clinique دابا. رشيد تقريبا من والبارح. القلب لا يوريك باس. اي خصني شي سيمانه ان شاء الله. ويلي ويلي، عرفتي فاش دزت في les commentaires الناس عندهم l'expérience في هادشي. مالك على حالتك تحرقي مايكروويف، دخلي يوتيوب وكتبي صوت اجهزة مستشفيات، خدمي الصوت وهضري على راحتك. ياك الحنينه، ما شتيش الحنينه ملي تخدم الفيديو شوية ويطلع لها اشهار، اش غادي دير ديك الساعة؟ انا لله ودعمت. فين ما كنكذب بالمرض كنمرض. اختي انت اللي قاعدة كتفايلي على راسك. واجي نضربوا طليله على الناس اللي مازال ما فوجا هاد العام وسافروا، اجي نضربوا طليله على اللي مزوجين. عندك تمشي دير المايونيز في الشلاضه تما. لا ديرها غير في طبسيلك، حيت انا ما عنديش مع المايونيز، كلها زيوت مهدرجه. ما زيوت مهدرجه؟ زيوت مهدرجه. هي اشنيها مهدرجه؟ المايونيز خايب اصلا بصفة عامة، ماشي صحي. ولاش مخرجينه؟ خرجينو الناس اللي ما عندهم عقل. دابا بغيتي ولا ما بغيتيش؟ لا ما ديرش تما، ديرو في طبسيلك. هنيتينا. نظريات ولاش مخرجينو. البراش ومسخت الوالدين ما لقاو ما يدار، عطاوها للتقمار هاك بالك. 3 دراهم صافي، رخاص 3 دراهم باقي نشعلو. شوية جوج 7 دراهم شوية على السبعة. هي لعبه ومش وشوية ترى شوية زيد راه زيد الصرف فين هو؟ كاع اللي كيقمروا مسخط الوالدين، ولكن اجي نوريك كيفاش تكون مسخوط الوالدين بلا ما تقمر بلا ما دير والو. بسم الله الحاجة، فين هادي ان شاء الله؟ عافاك طلع عليا ال deuxième étage. ال deuxième étage؟ والله حتى بقيتي فيا، بغيت ندير فيك هاد الحسنات. ايوا ولدي ما كانش لي يدير ليا، حيت ولدي ناعس وبشويه عافاك. كيفاش ولدك ناعس؟ كيفاش؟ ولدي ناعس في البيت. واش ولدك ناعس ونطلع لك انا ال deuxième étage؟ اييه واش فيها؟ معاق مسكين ياك، ماشي مشكل. لا ما بيه والو، غير السهر البارح ما دخلش للدار على شنو وقيته، وبغيتو يصبح ناعس. هو يسهر وانا نهز لك البوطاج عشان ندير فيك هذا الاجر هذا. اجي فين غادي؟ نمشي نرضى للحانوت. من الاخر وصاحبتنا وجهها مقصدر، قال لها ولدك ناعس ما يهزلكش البوسطه، قالت لك واشنو فيها؟ لا ما فيها والو. شتي كاع دوك اللي قبيلة قاعدين تيقبروا شوية على الواحد، كتلقى والديهم من هذا النوع. باش ما نظلموش صراحة العيالات اللي تسطاو داك الشيء في هذا الصيف. لا جوج ضربوا ليه على الرجال حتى هما، وحده كتبات لهم انت ماشي ريفي. انت ماشي ريفي، انا صيني. ني هاو ني هاو ما سوق داك شنو مصدر شو كده ما ديسوا كده哎呦个妈！给什么大下的？听到我这真讲，谁听我讲这娘哈？今天听我这讲，我的啥？这什么的干什么西的？ المشكلة اخوتي ملي كتفرج في هذا الفيديو في التليفون انستغرام كيطلع لك الترجمة. بالله عليك الا تغمضتي عينيك زعما وما شفتيهمش وما سمعتيهمش هضروا بالدارجة في الاول، واش تعيق زعما هادو ماشي شناوه؟我的啥？这什么的干什么西的？ ايوا خويا حبسوا عليا انا واحد الشيء، صبروا ندوزوا واحد الاشهار. صبر. واش الخوت خدينا هذا ال produit هذا، الصراحة مزيل للعرق زوين، كنصحكم انكم تاخذوه. good. اجيو تشوفوا البنات. coucou بوكو سوكو كبيدات، جيناكم اليوم produit جديد. صراحة جربتوه، مزيل العرق واعر واعر واعر، efficace مينيكاس فيديكاس. نساو عليه دابا هذا وشوف لي التفيرات. شحال زاوني زوينين. صوبتهم عند رشيده الكوافوره، الله يعطيها الصحة، نرضى ليا تفر، الله يعطيها العذاب. واخوتي واحد السيمانة هادي طلع واحد الترند، كلشي بغى يقلد واحد الجلسة كانت دارتها المغنية الامريكية نيكي ميناج، واحد الفيديو كليب قديم. كاع البنات لابسين ال talon وجالسين على رجل وحده، وشي مرات كيجلسوا على شي حوايج في شكل. باغا تعرض الطفار كي دارت ليها. ايوا خوتي هو يجي عندنا، جا وصل كوب الا باقي شي كوب هاديك ولا تترعد. مالك اختي على حالتك بشوية. وحده اخرى حتى هي زعما قالت لك درتها في الكوكوط. ها بشوية عليك، ها بشوية عليك ويا ربي. يلا ودابا يلا ودابا هذا وراكم جهلتوا وهذا راه الجهل هادي. واش تشوفوا البنات اللي مساكن ما عندهم لا مع الترند لا سفر، كثرت الازمة مساكن تسلفوا غير 1000 ريال من عند امهم. ها هي بنيتي والله الا هزيتها لك من المصروف الله يرضي عليك بنيتي. كوني هانيه تخلصي رجعي، كوني هانيه ورجعي ليا ب 10000 الله يرضي عليك. اش بغيتي؟ باغا نمشي لواحد العزوب بنيتي. مشيتي هزيتي البارح؟ مات عاوتاني بنيتي. تخلصتي؟ ويلي ماما يلا عطيتيها لي. نضحك معاك. شدي يا بنيتي التليفون كيفنفن، شدي شوفي البنكه اللي تكون صيفطات لكم شي حاجة. ويلي ماما اليوم يلاه 17 في الشهر. حيت ما نديرش لكم كنزه. لا ماما كون عطيتيني 10000 سبقيها ليا وملي تخلصي عطيني 1000. ما نجيب لك 10. مالكه قالت لك بغات فلوسها واقفة عليهم دارت ليا الشوهه كتسني واحد 1000 ريال. عاوتاني ماما بسلامه بنيتي وتهلاي في خوتك وتهلاي في باك. ماما كشتي بنيتي ديك 1000 ريال اللي سلفتك كان عطا عليا باك المصروف. حتى انا بنيتي كشتي عزيزه عليا عطيتها لك. سول على باك دابا ما لقاش بنيتي وجرى عليا. اويلي تخلصتي؟ راه قلت لك مازال ماما. نضحك معاك عاوتاني مالك؟ كنلبس عجلاتي وهابط عندك ماما. فين غادا؟ اتفقت انا واحد السيد غنهبط نبيع ليه الدار. اويلي واش غنديروا بنيتي؟ 1000 ريال اللي كانت ديتيها ما بقى عندنا ما نصرفوها بنيتي. ياك ماما 1000 ريال ديالك؟ درت معاك 20 عطيني 20. لا ماما درت معاك 10. 20 بنيتي. كل لاحظ معايا سبحان الله الصوت ديال هاد البنت كيشبه شوية ديال الممثلة دنيا بوطازوت. واش غير انا اللي لاحظتها ولا لا؟ اخوتي ما كاينه لا تبحيره لا تفويجه، بنادم يمشي بعدا لشي عراسات واخا هاد الصيف شتم ولاو تيديروا شي عجب. ايوا العود سير، ايوا الشعورات سير ابدا. علقوا ليه علقوا ليه. هادو بعدا راه جابو عاود مقاد. جاو تشوفوا ملي كتبغي العودان ولكن الميزانية على قد الحالة. جي واحد جوج ثلاثة والخيل وهي سير. ايوا يلا الهربة يا صاحبي. وما حدنا كنهضروا على العراسات عرفتي وليت في المنظور نسمع ديك الاغنية ديال حموده. حموده ويا حموده ويا حموده ويا حموده واش هاد الموضة؟ حموده حموده. واقيلا هاد السيد اللي بان هو مولاها، عرفتي راه دار بوم. حموده حموده ونط حتى الفنانة دنيا باطمه غناتها في واحد العرس. حموده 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 حموده. ويا سيدي من بعدها نط واحد السيدة حتى هي قالت لك كتغني في الاعراس بتغنيها حتى هي. والله لاحظتوا راه حتى الشكيل كيشبه داكشي اللي كانت لابسه دنيا باطمه لحظات قبل وقوع الكارثة. انا جيجي نوريكم الكارثة دابا. يلا وجدتوا لودينات. الله يسمح لي منكم الجنود الاباطره وحق الله. وصافطه ما حافظه حتى الكلمات، تقول حاجة وحطوها في داك العرس تغني. ساكنين نتوما حومة، ساكنين نتوما ويا حلومة ويا حلومة ويا حلومة ويا حلومة ويا حلومة ويا حلومة. بدلت كاع الكلمة، الناس كيقولوا حموده، هي قالت لك حلومه، وباينه غيكون دار فيها شي واحد شاف فيها قال لها اش تدير، قالت لي لا لا شو هادوزها حلومه. عرفتي بنادم كلشي تصدم من هذا الفيديو هذا. اختي شكون بيعك العجل قال لك تعرفي تغني؟ ختنا كتغني ب l'espace وكتملأ الفراغ، كتخليهم تيبداو سربكاتك عادة عادة يا وسكتة يا وسربكته حموده حلومه حلومه عموده حدومه. ايوا حموده حلومه. نمشي اخوتي نتكمش في حالتي نتخبى قبل ما يخرج علينا شي حاجة اخرى. دبرت على واحد المخبأ سري. واحد الثغرة عاوتاني هربانه، الثغرة ديال الاختفاء الا بغيت تختفي. انت عا الزليج كاين هنا اخوتي، راه الزليج شوف عينيكم هاو حيد الله يعاونك. فين المرأة؟ شنو ولات امنيتي انا في هذه الحياة هذه؟ هي نبقى غادي في الزنقة ونلقى شي دريه ما دايرة لا مكياج لا والو، هي الطبيعي. انا بعدا الامنية ديالي نشوف شي راجل داخل سوق راسو، مقابلين سوق العيالات حتى وليتو حتى نتوما عيالات. ها انت كدوي معنا وداير الفلتر، ايوا نحسبوك علينا ولا على ربيعة الحموشيه؟